مصطلح الأخبار المزيفة منتشر كثير، بس إيش اللي يعني هذا المصطلح؟ وكيف نعرف إذا كانت المعلومة مزيفة أو لا؟ وكيف نقدر نتجنب فخ اضطراب المعلومات؟ زملائي وزميلاتي محققو ومحققات التعايش اليوم بنبحث عن الحقيقة ونجمع المعرفة، لأن التعايش يحتاج أولا للحقيقة، ولكن في عالم اليوم يمكن تكون الخطوط الفاصلة بين الحقيقة والكذب مش واضحة، خصوصا على الإنترنت. ايش في خير مالك؟ من فين بيجي الخير طالما النازحين عايشين بيننا؟ ما في شيء الا وشلوه، الاكل بلاش والكهرباء بلاش ونحن اصحاب البلاد نحن اللي ما حصلناش حاجه. ها سكي اقراي هذا المنشور وشوفي بنفسك ايش اللي بيحصل. خذهم الان ويعطوهم الكتب حق المدرسه حق عيالنا. أنا في ذلك يا كمال، والله العظيم انني متأكدة انه ده الكلام كذب. انت اهدى وروق اعصابك وقوم شل لك دش وتعال ارتاح يلا. كم من الوقت احنا اللي نجلس فيه على الانترنت، على فيسبوك، تويتر، يوتيوب مثلا. تعطينا هذه المنصات المعلومات وترفه عنا وتسهل عنا تواصلنا مع الآخرين، لكن هل يعني هذا أننا لازم نوثق في كل اللي نشوفه أو نسمعه أو نقرأه عليها؟ كمال زعل لأنه قرأ على مواقع التواصل الاجتماعي أن النازحين والنازحات يأخذوا كل شيء. فإحنا لما نتلقى أي معلومة فإن دورنا كمحققي ومحققات تعايش هو دائما التحقق من دقة وصحة المعلومة. لكن كيف نعمل هذا؟ أولا نتأكد من مصدر المعلومة، هل هو موقع على الشبكة معروف بأجندته الخاصة؟ أو موقع إخباري معروف بنزاهته؟ ماذا عن المحتوى نفسه؟ هل يظهر مجموعة من الناس بطريقة سلبية كوصفهم باللصوص أو الأشرار؟ وهل بيحاول أنه يحط اللوم على شخص أو مجموعة أو فئة من المجتمع؟ وكيف بنتفاعل كمجتمع مع هذا المحتوى؟ هل بيفرقنا ولا بيجمعنا من أطراف القصة؟ هل بنسمع من الجميع؟ هل نقدر نقول أن المنشور اللي نقرأه متوازن؟ هذه الأسئلة طبعا بتعطينا وقت كافي للتفكير النقدي في المعلومة والتأمل فيها قبل التفاعل معها. بكل أسف يتم تداول هذه المعلومات التي تثير المشاعر خاصة الغضب بسرعة دون التحقق من دقتها أو خلفيتها، لما تصير مثل هذه المنشورات فيروسية وبتزيد من تأثيرها السلبي بشكل أكبر. إذا صادفنا مقطع فيديو حصل مثلا على 10 ملايين مشاهدة، هذا يثير فضولنا، مش كذا؟ نضيف إلى ذلك أنه نوثق بشكل خاص في هذه المعلومات التي بتوصلنا ممن نعرفهم ونثق بهم. ولما يجتمع العنصران مع بعض، بمعنى منشورات تفاعل معها ناس كثير ووصلتنا من أشخاص نثق بهم، يكون له تأثير كبير. خلونا نتجنب الوقوع في هذا الفخ، ولازم نكون محللي ومحللات محتوى مجتهدين ومجتهدات، ونفرق بين الحقائق والآراء والافتراءات، وذلك عن طريق طرح الأسئلة والبحث والتحقيق. معلش سامحيني على اللي حصل. قبل ما تصدقي أي شيء من كلام زوجك أنا بقول لك أول شيء حاجتين. الحاجة الأولى إنه النازحين يعيشوا بسلام وأمان مثل نحن ويدوروا على لقمة العيش. ثانيا مش كل خبر نحصله بمواقع التواصل أو غيره يكون صحيح، لأنه أحيانا يكون مبالغ فيه ويكون بعضه مختلف وقد تولد مشاكل تأثر على حياتنا والمجتمع. بعدين الناس العشوائية اللي بوسائل التواصل أصبحت أكثر من الصحف. سمعت كمان بقصة الكتب، وأحب أكد لك إنه ده الكلام مش صح، لأنه هذا عملي. خليني أعطي لك مثلا لو سمعتي واحدة من جيرانك قد تقول لك إنه فلانة قالت إنه البضاعة حقك مش تمام، بتروحي أول حاجة تتأكدي ولا ثاني بتسوي مشاكل؟ قبل ما نصدق اللي نسمعه ونراه ونسوي زي ما سوى كمال، من المفيد أيضا استشارة من لهم ولهن دراية بموضوع المعلومة. ندى تعرف عن معاناة النازحين والنازحات، ليش؟ لأنها بتشتغل معهم، وهذا الشيء يخليها تحكم ما إذا كانت المعلومات عن هذا الموضوع دقيقة أو لا. ويمكن للمعلومات أنها تساعدنا في معرفة المزيد تماما زي ما يمكن أن تؤذينا. زملائي وزميلاتي المحققين والمحققات، الإنترنت يوفر لنا مساحة يتم فيها مشاركة المعلومات والآراء بحرية وعلى نطاق واسع، وعشان نتمتع بهذه الحرية علينا جميعا مسؤولية استهلاك هذا المحتوى بوعي.
وبعكس ذلك يمكن أن نقع وبسهولة ضحية للتلاعب الاجتماعي والتطرف الديني أو السياسي أو المعلومات المضللة الضارة حول صحتنا، مع ما لذلك من آثار كارثية علينا وعلى مجتمعنا. كمان في نقطة، وهي أنه خوارزميات وسائل التواصل الاجتماعي وهي القواعد الرياضية تحدد المحتوى اللي بيشوفه كل واحد منا بطريقة تخلي كل من يقرأ بشكل أكثر محتوى له ايديولوجيات معينة عرضة أكثر لقراءة منشورات مشابهة. نقول مثلا أن كمال تفاعل مع منشورات عن النازحين. تعلم منصة التواصل الاجتماعي من خلال تفاعل كمال مع هذه المنشورات أنه مهتم بهذا الموضوع، وعشان يخلوه على المنصة يتم ملء حساب كمال بمزيد من المحتوى ضد النازحين. إذن الآن كمال بيشوف أن أغلب المنشورات على حسابه تتفق مع وجهة نظره بغض النظر عما إذا كانت صحيحة أو لا. هذا بيزيد تأكيد موقفه من النازحين أكثر وأكثر. الآن خلونا نغير العدسة ونستبدل النزوح بأي موضوع سواء سياسي أو ديني ثاني. هذه تماما هي الطريقة التي بينتشر فيها المحتوى المتشدد على الإنترنت، وكيف يصدقه الناس الذي يتقبلونه ممكن أن يدفعهم للتصرف بطريقة متطرفة. عشان كذا خلينا نستبعد المحتوى الملفق من منشوراتنا ونلفت انتباه الآخرين اللي ينشروا في كثير من الأحيان طبعا ينشروا دون علمهم أخبار ملفقة، وهذه الطريقة اللي يمكننا من خلالها جميعا أن نرسم مسار من الصدق والتآزر نحو المزيد من التعايش. يلا ألف سلام للجميع، نتذكر دائما المراقبة، التفكير والتحليل. هكذا نكون محققات ومحققي التعايش.